يا ترى عمرك تجرأت كده وسألت نفسك هو ربنا شكله عامل ازاي؟ طبعا الصوت اللي جواك دلوقتي بيقولك ايه يا عم الكلام اللي بتقوله ده تفكير شيطان، ده كل ده تفكير شيطان. استغفر ربنا يا عم. وان التفكير نفسه حرام، مع ان كلام ربنا في القرآن بيقولك فكر. النبي موسى طلب يشوف ربنا، امال في ايه بقى؟ ما فكرش ليه؟ الفكرة اللي عند الأغلبية إن ربنا نور، لأن ربنا قال الله نور السماوات والأرض. طيب بالراحة كده وركز معايا واحدة واحدة. طيب ليه لما ربنا نور قال ليس كمثله شيئا؟ طيب ما النور يبقى زي أي نور. تعالى كده اما اخدك رحلة معايا في الفيزياء ونفهم ايه هي الحقيقة. الراجل ده كان قاعد فاضي وعمل حاجة اسمها الجدول الدوري، أيوة بتاع المواد. جمع كل العناصر اللي هم ال 118 عنصر وحطهم في جدول واحد، وقال لك إيه بقى؟ إن المواد ديت بتتكون من ذرات. وبعدين العلماء جم وقالوا لك إن الذرات ديت حاجات صغيرة، وأصغر حاجة فيها اللي هي الإلكترون. الإلكترون ده يا سيدي ليه كتلة، والكتلة يا حبيبي بتشغل حيز من الفراغ. طيب هل ربنا بقى مادة؟ لأ مش مادة. طيب ليه يا عم؟ تعالى بس وانا اقولك. عشان لو ربنا مادة هيبقى ليه كتلة، والكتلة بتشغل حيز من الفراغ، وكده بقى هنروح ان ربنا ليه شكل مجسم. ما في حاجة بسيطة ممكن اقولك عليها، ما هو ممكن يكون مادة غير ال 118 مادة بتوع الارض. هقولك لأ برضك، لان المواد ديت كلها ممكن نغير فيها، بس ربنا لأ. سيبك بقى من الكلام اللي انا قلتهولك ده، وتعالى اما اقولك يعني ايه نور. النور بقى يا سيدي مش مادة، النور طاقة، والطاقة عبارة عن حاجة اسمها فوتون، والفوتون ده طاقة صغيرة كده زي الإلكترون بس ملوش كتلة، يعني لا يشغل حيز من الفراغ. واحد بقى يجي يقول لي عشان كده ربنا لما حب يوصل فكرة وجوده ضرب لنا مثل بالنور عشان يعرفنا ان ربنا مش مجسم. فاللي يقولك بقى ان ربنا قاعد على العرش ده واحد مش فاهم فيزياء الكون. طيب ما ممكن ربنا يكون طاقة وبيعرف يتشكل اللي هو يبقى مادة. حاجة أقولك إن التشكيل ده غير منصف للذات الإلهية، لأن المادة محدودة بقوانين فيزيائية معينة. أنا عارف اللي أنت دلوقتي هتقولي أنا مش فاهم حاجة يا عم أحمد، ده أنت توهتني. هقولك المادة اللي زي الحديد والأكسجين والإنسان والطماطم وأي حاجة في الكون ما تقدرش تتحرك زي الضوء، ولو اتحركت زي الضوء عمرها ما تعرف ترجع مادة تاني. ده غير إن المادة كتلة والنور مش كتلة. هتقولي وإيه المشكلة لما ربنا يبقى مادة ويتحرك عادي؟ هقولك لأ، لأن المادة في حاجة أسرع منها اللي هي الضوء، وطبعا مفيش حاجة لازم تكون أسرع من الخالق. هتقولي استنى، يعني ربنا بيتحرك بسرعة الضوء؟ هقولك لأ، ممكن يكون أسرع بكتير لدرجة إنك ما تقدرش توصفه إنه بيتحرك أصلا، لأنه مش محكوم بمكان. أنا عارف دلوقتي إن جالك في دماغك فكرة كده إن أينشتاين كان بيقول اللي بيتحرك أسرع من الضوء يعرف يتحكم في الزمن. هتقولي يعني ربنا ممكن يسافر في الزمن؟ هقولك لأ، مش بس كده، ده ربنا مش عايش في الزمن بتاعنا من أساسه، لأنه مش في الأبعاد بتاعتنا اللي هي الطول والعرض والارتفاع والزمن. أنا عارف اللي أنت بتقول دلوقتي أنا ما كنتش فاهمك خالص، إيه اللي دخل الأبعاد في موضوعنا؟ هتقولي يعني ربنا مش مادة ولا شخص ولا ليه شكل؟ هقولك لأ، ملوش شكل بالشكل اللي في دماغك انت. انا عارفك ذكي، هتيجي تقولي انت عرفت منين الشكل اللي في بالي؟ هقولك اي شكل في بالك يخطر في بالك هيبقى موجود في الكون، والكون اكن ليه مادة، وربنا مش مادة لان المادة ليها كتلة، والكتلة محكومة بسرعة معينة. واقرب وصف لربنا ان هو نور.